تصوروا درنا تونس كاملة، 24 ولاية وفي جمعتين، وهذه Expedition 24. Expedition 24 ما كانش باش تكون مشارج، كانت باش تكون خرجة عادية كالخرجة الكل، جست نخرجوا وندوروا ونصوروا وكهو. كي قعدنا كيكيب قلنا شنو الجديد اللي باش نخرجوا منه من الخرجة هذه، شنو الجديد اللي باش توريه للتوانسة. ولهنا وين بداو لي زيدي يجيو منا لين جات ليدي انه يكون ان تشالنج 24 ولاية وفي جمعتين. ديجا هي تخميمها صعيب، معناها ماهيش سهلة، لازمها وقت التحضير، لازمها بيدجي، لازمها معناها كونديسيون فيزيك باهية. حضرنا كل شيء في جمعتين، وبدأت الرحلة ل 27 نوفمبر 9:30 متاع الليل، وين مشيت للشابة هزيت ذيه، بعديك تعدينا المساكن هزينا غرمول، ومن بعد تعديت لمين من الكرم، وقصدنا ربي الأول ديستيناسيون اللي هي كانت كابنجلة في بنزرت. بينا نبداو معناها بكابنجلة اللي هي أعلى نقطة في إفريقيا، خاطر حسيناها باش تكون سامبوليك، وبدأت الرحلة من غادي. Once upon a time somebody ran away saying fast as I can, I got to go. Once upon a time we fell apart, you're holding in your hands the two halves of my heart. أول مرة نشوف الأكسجين قدام عيني. تصور أنت الكونتراست متاع السماء، تحته بالضبط تلقى كثافة متاع غابات، مخك يقف. إذا كانت نجمش تستنشق الهواء راك باش تشوف مكتوبة هكا أكسجين في الهواء اللي قاعد تشوف فيه. أول سانسيت ما حالفناش الحظ وما مشيش كيما احنا حبينا. وصلنا لولاية باجة، حبينا نخلطوا على السانسيت في بلاصة اسمها الميرادور، دونك قعدنا نتبعوا في بيست واحنا ما نعرفوش معناها لأنه ما نعرفوش السيركوي بالكهرباء كيفاش مقديكا. دونك دخلنا بيست ضيقة على الآخر، معناها فريمون يعني ماكش ماشي في وسط غابة ولا ماشي على كوت متاع جبل، واحدة بيست محجرة وتراب، وحصل ما لم يكن في الحسبان. ليه بيزار كيفاش كان هي تحرقت؟ لحظة بس حايبي كرهبة محروقة في وسط بيست ما نجموش نتعداو وما نجموش نعملوا دوميتور امبوسيبل. انا رانا هبطنا ديستانس طويلة باش نرجعوها مارشاريير. زين ياسي صحيح. اي ما نعرفش كيفاش خرجنا منها. ورجعنا لقينا واحنا في الرجوع لقينا فيو بانوراميك ياسر مزيانة هكا اوفرلوكينج
اللاندسكيب الكبيرة اللي تطل على برج سيدي البراق وغابة شيطانة وكل، كانت حاجة ياسر مزيانة. وهكا المبادئ باش تكون في الولاية الثانية. ديما لفات انك تقوم معناها تكون قبل الشروق، تحس هكا ريوردينغ، معناها تبدا تشوف رسمي، معناها تبدا في البلو اور هكا الدنيا زرقاء، ترى في السحاب ماشي هكا، تبدا تسمع في حس العصافر وحس الحيوانات. تحس انه من اكثر الاوقات اللي تنجم تستمتع بيهم بان تشوف بروت، يعني سيكتة فماش الهيومن انترفيرنس، فريمون تشيخ. فما برشا ديتيلز متشلق بهم. كان كي تبدا كالم تولي تركز برشا مع ديتيلز متاع النيتشر، شو صاير، تركز اكثر في البط كيفاش قاعد يمشي، كيفاش فما جروب صغيره تتبع في الليدر متاعهم يمشي من قدام، تركز اكثر مع البحار اللي قاعد كيفاش يضرب بالمكداف، كيفاش يمشي لتالي، كيفاش يغزر وين بشي وين يرمي غزله. معناها فما حاجات ما تركز معاهم كان كي تقوم كالم تحط كرسيك يعني just enjoy nature، فما حد شيء حس آخر يقلق. العبرة متاع اليوم هو انك كي تجي تشوف كي تعبي نهارك بحاجات انت تحب تعملها، بحاجات تشيخ عليهم كي تعملهم، بحاجات ماكش مثال تراهم، تحس روحك عديت جمعة كاملة في الحكاية هذه. وكو كي تبدا تعمل في حاجة ما تحبهاش راك ميم با تعدي فيها ساعة روحك تطلع منها. دونك العبرة متاع اليوم هي جو اوت ذير، حاول عيش، حاول شوف حاجات عمرك ما شفتهم من قبل، حاول اشرب ماء مالح كيما الماء هذا، تا وحدك تفهم انه الحاجات الصغار والسامبل كيما هكا وصوت العصافر اللي قاعدين توا نسمعوا فيه اهم لك 1000 مرة من انك تقعد ريكش تعمل في حاجة جوست باش تعدي بها الوقت. هو في الاصل تبع سلسله جبال خمير الحمد لله، من غادي فما بلاصه اللي جا مشيت لها كل ما عنديش برشا انا مغروم بالبحر واحد من الناس، ولكن لو فات انك تحط كرسي، انك تشوف المنظر، لوريزون قدامك، فما سماء تحته، فما غابة كثيفة، قال الكثافة متاع الغابة يبرو قد ماني باش نوصف لك قداهمش الاشجار عاليين، قديكش تستحلى انك تركش غاديكا تاخو كيستي بعد ما تحضر وتشعل الغاز، تحط الماء في الكسرونة، بعد خليه يغلي، بعد زيد التاي وتحرك الجومة اللي تشربها باش تدفي بيه بدنك، بعد الهواء سخون اللي تخرجوا وانت في طنبك البرد، ضربتين فما مطر، ضربتين فما حس نتاع حيوان، ضربتين تحس انه العصافر قاعدين يتحركوا. خلتني نحس ريالمون انه عندك حلين في الموضوعية هذه، اما تولي واحد مع الناتور مع الطبيعة، والا باش تولي ضدها وانت ما يساعدكش انك تكون ضدها، خاطر تحب ولا تكره راهي اقوى منك برشا. اكتشفت انه فما لغة اخرى بخلاف العربية الفرنسية والانجليزية واللاتينية واللي تحب عليهم الكل، اللي هي لغة مش انت تتعلمها مي تخرج من قلبك، سو فورم دو سياحة، سو فورم دو نومة في وسط الطبيعة، سو فورم دو انك تحاول
تستعمل يديك وتحس بالحاجات اللي بحذاك. مرحبا بيك في لغة في نسميها أنا لغة أخرى. وين؟ دونك استنينا الولاد لين جاو خالد ورضوان وشدينا ثنية قلعة سنان في الكاف. بتنا غاديكا معملين انه باش نفيقوا الصباح نخطوا على الشروق. فقنا الفجر، الدنيا ظلمة، كانت باردة على الاخر. وبشوية بشوية بدأت الدنيا تمشي وتضبب لين فريمون الفيزيبيليتي ولات متاع 3-4 متر قدامك كهو، معناها ما عادش تشوف حد شيء. باقي كي طلعنا يعني للتابل يعني كيف ضبة، بعد بدينا نفهموا اللي هذاك ماهوش اللي احنا طلعنا في وسط السحاب. السنرايز اللي صارت نهارتها ودي أقوى سنرايز عشتها في حياتي. فرج نيكست ديستنيشن كانت كسر في سيليانا، اللي هي تعتبر أعلى فيلاج في تونس على علو 1000 متر. حق الطقس كان بارد على الأخر، أما العباد كانوا ياسر دافين والفايب ياسر دافية. عرفت تحس روحك هكا في رجعت الحقبة زمنية لتالي، معناها هكا تشوف العباد بالقشابية وتشوف الصغار يلعبوا هكا معناها في الزنق وكل، يعني برسمي تمشي غاديك تحس روحك هكا، تحس روحك عملت فواياج معناها بالزمن. ياسر كانت مزيانة، ياسر كانت محلاها ودافية. انا توا حاليا ساق كل شيء بدني ما حاسه كي قاعد تدلش ولا مانيش حاسس بيه، حاسيله سونسياسيون انك تعمل حاجه من هكا. انا كنت شاور وانا كنت باش مي فوالا حاجه هكا في بلادك تحارب، مش تحارب برك ياخذوا واجه تجيب معاك صحابك كي تحس الاحساس اللي قاعد تحس فيه انا تروح مانيش عليه شغل من هكا. بلاصة ياسر مزيانة، عملنا عومة أنا ويمين
ماء ياسر بارد على الاخر، لوتيل فاسكم وانت تعوم تحس فيها باري هكا يضربوا فيك في بدنك. بعد الشلال بالضبط قعدنا ندوروا ما عرفتش ليش باش نباتوا، اللي باش نكامبيو ولا باش نشوفوا بلاصه نباتوا فيها. دونك بعد ما حكينا برشا فركسنا كانت البلاصه اللي نباتوا فيها هي سبيتله. في سبيتله كالعاده نفس ليستوار ونفس المشكله في اي بلاصه في تونس، انه كفوتوغراف ولا اي انسان يحب يصور ماتريال بروفيسيونيل لا ما عندكش حق تصور. كتوريست تنجم تدخل اللي تحب عليه الكل، اما تونسي لا ما عندكش حق تصور، اللي هي كان ديما مشكله في كل بلاصه في كل مشيه في كل خرجه. ومن بعد ستوب بعد بلاصه هذيك كانت نجبلش عمبي. بصراحه ما توقعتوش ان تكون هكاكا، كانت حاجه اخرى جمله خارجة على التوقعات، والكلام اللي يحكيو فيه العباد الكل وما ريت انه حد شيء بحق. ما خليناش الريسك وطلعنا له ولا في البلاصه محلوله فيه، ومش كله محلول فيه دي بارتي محلولين بعد ما حكينا مع ارس الغابات. اما خلينا ديسيزون باش نصوروه من بعيد نقربوا له شويه وكهو. وصلنا لقفصة وبالتحديد جبال الثلجة في المتلون، وين تلاقينا مع أصحابنا علي وفاروق اللي كانوا من أهالي المنطقة واللي وراونا من أعز البلايص اللي تنجم تشوفهم في قفصة. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate. هي اسمها اكسبيديشن 24، اما بالنسبه لي انا ممكن نسميوها اكسبيديشن تكساس، اكسبيديشن امريكا، على خاطر المنظر اللي شفته في قفصه في الريف بالضبط هو عباره عن نشوف الكانيونز بتاع تكساس بالضبط. I am a million miles from home, I'm walking away. I can't remind your eyes, your face. في اللحظة هذيك راهو سلمت أمري لله، معناتها ما قعدتش مركز مع التصوير، ما قعدتش مركز مع الدرونز، ما قعدتش مركز مع حتى شيء. ربعت يديا هكا كيك نغزر جوست السنسيت وهي تقول دورة معناتها حمرا، تقول طاب وتقول عبد قاعد يرسم فيها، ما نجمش أصلا يرسمها عبد. المنظر اللي شفناه وقتها والكونتراست نتاع حاجة عالية وانتي لهنا وقدامك فما دورة وسماء صافية على الآخر، كونتراست كيما هكاك ما تنجم جوست انك تربع يدك تقعد تحمد ربي اللي الحمد لله شفت حاجه هكا قبل ما تموت، ولا ما نعرفش عليك، ولا قبل ما تروح، ولا قبل ما تحط راسك على المخده باللي باش يكون فات. كنت تشوف البارح في حاجه خضراء واليوم حاجه حمراء وقدامك حاجه اورانجيه، راهو بالحق راهو عينيك تقول ولا نعرفش نقواج، ولا الميموار نتاعك ولات ملونه الميموار نتاعك ملونه ولات. بما انه البيست مانيش عارفينه بالضبط وكله بفر وكله حجر، يعني ما حبيتش ناخذ الريسك على الذكرى، لازم نفهم شكون ديما يثبت في الكياس. ما لا علي انه غرمول كي قلت له بشغلة من الكنبه ولا هو قرب بشغلة من الكنبه قال له مخه باش ينقز الشباك، مانيش عارف شحكى له مخه يعمل كي ينقز يدعث انتحال ركبته. ومن هنا بدا رحلتنا حاسيل والليله زرقاء. وكانوا يمشوا ينقز عرفوا المسالك الموت تاع باكستان. دونك الاكسبيديسيون وقتها وقفت بالرسمي، مش عارفين اسكو نكملوا اسكو يعني حسن جرت له حاجه، واول ديسيجن خلال باش نبطوا ليرجونس ساعه نطمنوا عليه.
ديجا باش وصلنا للجونس هذيك معاناة أخرى، كملنا ساعتين في البيست هذاك هو فيديو باش خاطر الأقرب كيس، بعد كملنا المتلون. فينا المطلع حسن لابس جوست رضيضة مترددة كبيرة على الأخر، ركبته كلها زرقاء وحالته قليلة، أما فينا يعني لابس ما ركبته ما كانش تربة خطيرة لك الدرجة. بعد ما خرجنا من المتلوي بعد 11 متاع الليل، بعد أكثر من دورية حرس وديوانة وبوليسية باش وصلنا لسيت مؤسسة سباس ستار وورز في نفطة. سي أشرف مازال ما نحاش الانرجي بتاعه نتاع الكرهبة والرمل واحد. كملت معاه في الانرجي باش ندخل في الرمل هكا، دخل في الرمل مشي شوية ما نعرفش ممكن حتى 10 متر 15 متر بس الكرهبة ملوت غسنا. كي مسوا الأربعة عجل سي بون، قلت سي بون باش نعدي وشتر نهار اليوم، وكان سلكنا وجينا شكون، وبالصدفة وقتها ما تعدي واحد طلياني سو حطينا الواحدة وبدينا نحفروا على العجل واحد، وخالد يحاول يتبع الكرهبة بشوية بشوية. نزلش برشا خالد، نزلش برشا. سلكت هذه البوان اللي سي بون تهنينا، قلنا على الأقل السيد جايب بكرهبة جديدة واحد ما لاباس. ما كيما اي حكايه عندها حاجات باهيه، راهو مالوريزمون لازمك تعمل البالانس ما بين الحاجات اللي لازمك تعملهم والحاجات اللي لازمك تعملهم. هذاك علاش تلازيت انه نخلي الاولاد، نخلي صحابي، نخلي الاكسبيديشن 24 ونرجع نمشي نعدي نهارين، نعدي فيهم 4 اكزامانات ولا هو 3 ولا نعرفش قد، ومن بعد نخلط عليهم التطوير. بعديك شدينا ثنية شت الجريد، ادي مقلعنا انا وخالد كراها بشوشتناهم من هاردها. نحبوا نخلطوا على السانسيت واحنا تعطلنا خاطر خلينا ماتريالنا يتشرجة في توزر المدينة وقت اللي مشينا للشبيك، يعني ممكن نجري في 140 ولا 150 حاجة هكاكا، وخالد ما نسيت اما بريسكو وصلنا قد وصلنا للسبوت متاع الكار المهجورة اللي في شط الجريد. اما انا تريح دريفت بعد الشبكة تعدينا الدوز، بيتنا غادي، عملنا بوز، شارجينا تليفوناتنا وماتريالنا، ونكست ديستنيشن النهار اللي بعده مشينا لقصر غيلان. وصلنا ظهر لي الليل مأخر شوية، تعشينا ومن غدوة باش نهبطوا سانرايز لقصر غيلان اللي هو القصر اللي في وسط الغابة. قصر غيلان بالذات من أحسن البلايص اللي ديما نحب نعاود نمشي لهم،
خاطر نحس ديما وين نمشي لازمني نقعد أكثر، لازم ديما تقعد أكثر فيها وقت. هذا من أحسن الحاجات اللي نشيخ عليها، ونحس روحي معناها كي تصور أنت في وسط الصحراء، وإحساس مش عادي في قصر غيلان. بعد قصر غيلان حبينا نخلطوا على السانسيت في قرماسة تطاوين، ولاية تطاوين. خلطنا روتار خاطر الدنيا غيمت وولات مسحبة وما نجمناش نصوروا برشا كمان، وما اختفنا حاجات. دونك كي فقنا الصباح طقس الصفاء، يعني ما عادش فما اصحاب، ما الريح هو اللي مازال. دونك مشينا لقصر طنقت. حاجه مزيانه انك كي تشوف بالرسمي، تشوف العباد قبل كيفاش كانت تعيش، وخاصه كي تبدا عارف معناها البنيه هذيك كوا سير، شنو كانت الفونكسيونمون تاعها في العهد نتاع الامازيغيه وكل. فريمون تحس انك يعني في تونس عندنا تاريخ ياسر مزيان، مخلط برشا حاجات، امازيغيه على القبسيه، على العثمانيه، على الرومانيه، على الفينيقيه. فريمون معناها ميكس كبير برشا اللي تشوفوا معناها في تراب بلادك. وفي الصباح في مطمطة بعد ما زدنا قعدنا شوية مع صحابنا في الرالي وصورنا شوية الموتورات، بدينا التخاجي متاعنا اللي هي أقرب بلاصة باش نقفوا ونصوروا فيها اللي هي بارك بوهدمة في سيدي بوزيد. الولاد ما كانوش عندهم فكرة على وين ماشيين احنا غاديك. انا ممكن معناها مشيت لها البلاصة مي بار اكسبيريونس العباد اللي تسألهم تقولهم شنو فما بلايص مزيانة في سيدي بوزيد ما يعرفوش شيء. إبان سيدي بوزيد أنا من أحسن الولايات اللي مشيت لهم بالنسبة لي، أقوى إيكو سيستيم وأقوى لاندسكيب نجم تشوفها في تونس وفي النور أفريقيا الكل اللي هي بوهدمة.
اللي هو الايكو سيستيم نتاع السافانا نفسه اللي موجود يعني معناها في الافريك دو سود، اللي هو الايكو سيستيم اللي نلقاو فيه الزرافات والفيولة والحمار الوحشي والجو هذاك الكل. ففريمون كي تمشي المحمية بوهد ما تحسش روحك في تونس، تحس روحك في بلاصة أخرى بخلاف تونس، مي هذيك هي تونس. دونك بوهدما هي ذا لاست باتش اوف سافانا اللي قعدت في نور افريك. تبدا تشوف اللوريكس وتبدا تشوف في شجرة لاكاسيا اللي هي تميز الايكو سيستيم هذاك. ماني انا زاد مغروم بالمصيد، دونك شفت الغزال كانت اول مره في حياتي، دونك اكسبيريونس مهبوله على الاخر. دونك هبلت لهم الاولاد نقول لهم شو الغزال شو الغزال شو الغزال يا رضوان يا رضوان يا رضوان شو الغزال، ويقول لي يا ودي بالسياسه بيه بالشوي كهو. بعد شفت النعامه اللي هي اول مره في حياتي نشوف نعامه من اله. اللي ترى الحاجاتك اللي تراهم في التلفزة تراهم قدامك وتقول عنا حاجة هيك في تونس، مع واحد يحس روحه براود، عرفت عنده حاجة معناها ريزيرف ناتوريل ما زالت هيك في تونس معناها. اما نتفرجوا من الجرياج معناها كتوانسة نتفرجوا من الجرياج، فما جرياج حديد هيك ونتفرجوا ونتصوروا. حسين ما فهمتش علاش حاجات كيما هيك مصعبينهم برشا، اللي هما كانوا محلولين للعباد توانسة كل نورمالمون معناها حاجة سهلة تجي جوست تخلص تيكي عندك الايدنتيتي نتاعك واحد، تدخل تشوف جزيرة بلادك معناتها محمية كيما نيكيكا فيها اللي هي من اخر سافانا في شمال افريقيا. لازمك اوتوريزاسيون معناها التونسي هو جودو بخيل، خلي هو انت تحط له اوتوريزاسيون وتراشون جوست باش يدخل يشوف محمية اللي هي حاجة معناها ريزيرف ناتوريل نتاع بلاده. علاش الله اعلم. Akili nakumie kunene ne daranyonye ne berife elena shiri. دونك عملنا سانسيتير ممتاز على الاخر. بعد قصدنا ربي لصفاقس وين مشينا كلينا جواجه مسفاقسيه وعملنا دوره على الباب الجبلي. بعد قعدنا ندوروا من عين للافران لقرمده، قابلت انا وولاد صحيباتي. بعد قصدنا ربي للشابة بشبتنا غاديكا بحث صاحبنا ضياء. قمنا في الشابة باش نبداو حضرنا رواحنا باش نتحركوا ديستينيسيون تاعنا الجاية. مرانا كان السيارة العجوز نتاع بو صاحبنا خالد تيح بينا البان شدتنا تقريبا من نص نهار هكاك لين ظلمت الدنيا بعد القطايع والمعاناة والتركيب وتبديل الدنيا الكل. بعد تصليح الكهرباء الحق ما حبيناش نكملوا ناخذ الريسك بها خاطر مانيش عارفين شنو هي القطايع الاخرين اللي كملوا يكسروا فيها. قلنا ساسيفي لهنا يكملوا الاولاد على رواحهم ونحن نحاولوا نروحوا لتونس بشوي بشوي وكاو. بعد ما رحبوا بينا وبو اشرف وانا قاعد نحكي مع ابو اشرف ما نسمع كلشي فيه جوايوز انيفرسير نرى كلشي فيه قطو. فما جماعة خارجين منه كأشرف علي صار قاعد يضحك بحذايا لهنا ذي وانا جوست قاعد نتبسم تلمو عينيه مسكرين معناتها ونحب جو بروفيت من المومون هذايا من المومون تاع عباد بحذاك. رغم كل شيء عطاو قيمة للنهار اللي انت تولد فيه اللي هي حاجة سامبل على الاخر. دوك المومون هذاك خليني يقول اوكي معناتها راني تعب رانا بكلنا تعبين راني تعب راهو ما كانتش حاجه سهله اني نمشي ونجي انه نقعد ديما مثال في الكرهبه ونهبطوا باش نصوروا. اما تكون ذوس مومنت الحمد لله اللي يرجعوا فيك الروح نتاع هذه هي الاكسبيديشن اللي نحب نكمل فيها. ووقتها وين غدوه صباح كنا 6 متاع الصباح وكملنا فيه.
اخر نهار في الاكسبيديسيون كان صعيب برشا. عرفتك اللي ماذا بيك الخرجه ما توفيش الجمله، فكانت صعيبه برشا يعني. اللي عرفت قعدنا كان 3 انا وامين وريال عشناها كما هي. ممكن فما ندم انك تعمل حاجات، ولكن الندم الوحيد اللي ريالمون تحس بيه هو انك ما تعملش الحاجه هذيك. دونك بالنسبه لي انا ندم نوعين، هو انك يا تعمل حاجه وتندم عليها، يا ما تعملش حاجه وتندم عليها. والاولى ديما خير برشا من الثانيه. ما كنتش نجم نتصور الحق اللي باش نتيح بكيف كيما هكا. الميساج من الاول كي قريته قلت شكون هذايا؟ والله العظيم قلت شكون هذايا اللي عنده ثقه في روحه معناتها يودي بعث لي ميساج قال لي يو جيف مي يور نمبر. قلت شبيه معناتها؟ قلت قال لي ندخل ترى البروفيل نتاعو، دخلت البروفيل جاوب باهي ميساج، قلت له تفضل، ما قلت له ما تعطيه حتى عبد. عطاني اوفر قال لي اش قولك لو كان كذا كذا كذا. ما قعدتش خامم برشا، ما با نعرف شكونه، ما با قبلته قبل، ما با نعرف العباد اللي باش يجيو معانا، مي جوست حاجه بركه. عرفت اللي اذا كان ما نعطيش روحي شانس اني نعملها في اللحظه هذيك امبوسيبل لو كان الشانس هذه تعاود لي حياتي الكل. دونك في التراجي كامل معناتها يقعدوا لي الفلاش باك الكل، الفلاش باكيت الكل تاع شاك ديتاي صغير، كل فرحه، كل شيخه، كل سيحه، كل عيطه، كل تبسيمه. دونك او فان كونت كي نروح انا بيجا ديا مع خوك يجا ميساج. دونك نكمل لاست شوت او فان كونت وقت يروح للدار توا ونقعد نرفلكتي على شنو صار، مانيش تفكر شنو صار، مش تفكر شنو حسيت مع احلى عباد قابلتهم.